ال carré. ال carré ما كيتخدمش هكا، هذا ماشي carré ياك. غادي نحسنو حنا ال carré ديالنا. غتلصقي ليا هادي، لصقتيها ياك؟ انا نمشي نحبس الموسيقى، سمعت في الفيديو الموسيقى. سيري. شنو كنديرو؟ كنحط هذا هكا على البلاصة الملسه. الملسه. شوف، هذا هكا، شتيها؟ ونجي من هنا نفس الطريقه، ها شتي؟ هذا carré. ملي كنقولوا ال finition ما تنديروش، انت راه كديري ها، كندير غير هكا وندوز هكا ونجي من هنايا نخدم هكا ونخدم هكا غير بشوية عليا باش نقاد. قالت لي cliente كيدبر من هنا ومن هنا، غادي ندير ها هادشي. جا سميه، انا جاية نايضه، شتي؟ ونفيني لانه خصو يجي carré. مادام انا قلت carré، carré، ما يجيش ovale ولا يجي. انا راه جا تما بحال غادي نتلف، ما عرفناش شنو نديرو ليه، واش ovale واش carré، تالف الصباع. Carré rond. ها فهمت، ها انت عارفه دابا المشكل، انت عارفه كلشي عارفه. كنجي هنا كنضرب غير شوية باش ما يتكش من هنا، شتي؟ كانت اليد عريضة بزاف، كنزيد ندخل شوية هكا، ما نخليش اليد فطحه والضفر فطح وغليظ، شتي؟ وكنحيد غير بشوية الشنات عندي. شتي carré؟ شتي كي كنمشي؟ ولا كانت اليد فطحه من الفوق كندخل في ال carré شوية من الجناب. بحال دابا انا هنا لصقت غلط من هنايا، شوفي انا راه ملصقه غلط. انت اللي لصقتي ولا انا؟ انت ولا انا؟ انت اللي لصقتي. كان مثلا ملصق غلط ما غاديش نقول لك نبين لك انا راه ملصق غلط، انا غنفينيه، ملي غيتفينا ما غيبقاش يبان غلط. علاش ديالت اح؟ ماشي حيت ضربتها السخونيه، سخن. ضريت تقولي عليا باش ملي نحط ال permanent او نحط le gel ما يجينيش الضفر عايب. عاد منين نحط ال permanent، ملي كتحطي ال permanent راه كيبان العيب اكثر من مازال le gel نقول شوية كيغطي.